شابين بالبزاف. شوفوا كي دايرين. هذا في ال nouveau modèle les filles. كاين هذا الموديل تاع léopard magnifique. شوفوا le modèle كي شباب بالكريستال الشيرات، راكم تشوفوا غاية. هذا فيه les tailles. كان taille هذيك L، عطيني L. كاين هكا الشيلات اللي بالقيط كريم، شوفوا الخدمة كي دايرة، وكاين اللي بالقيط noir. شابين يحمقوا، شابين بزاف. عمري عطيني تشوفي L. وكاين هكا وخير غادي نعمل شوية في L. تبع ايه هذا؟ شابه وبالقايط كي حدا القايط الحل. هادي عندكم الشيلات، هادي L وال L لبستني. الشيلات بارطاجوا لنا ال live الله يخليكم. شوفوا لي L كي شابه. هادي بالقايط noir وكاين بالقايط بيج. صاي الشيلات هادي la nouveauté اللي دخلتها اليوم شوكولاطه شابه، elle est magnifique، surtout هذا طابعها. عطي فاتحة الشيلات هبال، la qualité top ما شاء الله. يسلمك عمري. شيلتك بس خواتاتي باش نطلعونا ال live الله يخليكم. ميرا لباسه هادي L عمري، يعني لابستها هادي L شيلات تكبيس خواتاتي. دخلي كبسي من عندك بالخف صاين جايين. الشوكولاتة شابه وميرا اكثر. يسلمك عمري ربي يخليك. donc كاين بالقيط بيج وكاين بالقيط noir وقيط بيج دايرة فيهم ال M، L، XL، 2 XL. شيلات ديروا لنا capture d'écran وعيطوا في ال numéro تاع في هذا. شحال ال numéro تاعك هي؟ هذا 07. قاعد لا من يعيطوا parce que يكوبروك live. نديروا عيطوا لي في الواتساب. لا لا يعيطوا لك. هادي numéro تاعها. شحال؟ 07 75. تاع من تاعنا 75 79 27 15. امي جناتي قالت لك شحال le prix شوكولاطه؟ ها 3500 حبيبه، 3500 تحسبيها un caftan. شوفي وفيها les tailles، كاين بالقيط noir وكاين هكا بال marron بالقيط بيج. صحيح حبيبتي، هذا في الموديل تاع léopard. تجي عمري ديري لنا record على هادو les deux modèles s'il te plaît ma chérie. لا راكي هنا وميرا ولبستها كي تجي شابه. يسلمك عمري ربي يخليك حبيبه. صحيح حبيبتي ال noir والاخر. وكاين دخلنا un deuxième modèle شيرات. شكون؟ جيهان هي live تعيط. هذيك كانت طاي. ودخلنا موديل زاوج تاع القيط. شكون؟ انا وميرا وايه. حكيمة صاحبتي علاه. السلام عليكم. كي راكي حبيبه؟ ça va؟ كادر لي شكون؟ سمحيلي عمري. كراكي ça va؟ هيا انت يا كم صغار ça va رشيد مرحبا بك. الصحة. ça va انت راكي الحمد لله عمري والله ça va. هاي سلام كراكم ça va؟ هاي ça va كراكي جديد. هاي لاباس. ça va ça va الحمد لله. مرحبا بك. انا دائما معاك زعما. على بالك انت، على بالك. عارفين بلي نبغوا بلي نحسن حبيبك عمري. الله يسلمك حبيبتي. قالت لي قولها ترى. لا ما يكملوش. شكون؟ فيها promotion. شوفوا الشيلات، شوفوا لي le deuxième modèle. Live مش عارفه كاع ماله، ما فهمتش. ان كان عندك في الحانوت بالهذا هو نهضر فيه وعندنا دايرة live معاك، كنا لنا statut في التاعب اللي غادي نديرو live هنا في la page. انا ضروري طلعوا. صاي الشيلات، شوفوا لي le deuxième modèle في ال armure. هذا شباب بزاف. انا ديت وحده ليا الشيرات، هذه باش نحمم بيها، ديت la même. شوفوا كي شابه البنات، هذه la taille 1 اللي لابستها. وماذا مرحبا. La taille 1. Ça y est top، شابه هذه. J'ai pris la taille 1. شيلات كيفها هذه الشيلات، فيها les couleurs top du top. Alors غادي نبدو ب les couleurs. فيها ال pistache بال noir كيما راني لابسه. تكبيس، الله يرضي عليكم الشيلات، التكبيس. شوفوا لي la deuxième couleur شيلات، ال orange بال noir كيف كيف. راح تجيبوا منها تاع كتبه هذه. شوفوا هاد la deuxième couleur كاين. صحيح حبوباتي. La couleur شابه. ال un تلبس 42 44، سلمك عمري، وال deux تلبس 46 48 شيرات. صحيح، دروك نفوتو الموديل تاع المقروده. شيرات، غادي نهود ال live ونعاود نطلعه. صاي كي يجيك. خلي غادي. واه كاين ما طيحتي، وعيطت لك على لا ربط شو نروح بنتي مسكينة نعشيها ونرقدها كحسبك سمو بنتي صغيرة تقرا سنة زاوجة. في ال noir ياك والو هاك.